बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, अगर आप किसी मुश्किल में मुब्तला हैं या किसी परेशानी में फंसे हुए हैं तो ये वजीफ़ा आपके लिए ही है। ये जिक्र बड़ा ही मुजर्रब है। आप इसकी 313 तादाद पूरी करें, इंशाअल्लाह बड़ी से बड़ी मुश्किल ख़त्म हो जाएगी। आप इस वजीफ़े को जब तक मुश्किल ख़त्म नहीं होती, जब तक परेशानी से निजात नहीं मिलती, इसको जारी रखें। अगर इस ज़िक्र को आप अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लेते हैं, यानी रोज़ाना की बुनियाद पर इसको 313 बार पढ़ना शुरू कर देते हैं, तो ज़िंदगी मुश्किलों से आज़ाद हो जाएगी। मुसीबतों, आफतों, बलाओं से अल्लाह पाक आपको महफूज रखेगा। तो आइए दोस्तों, मेरे साथ मिलकर इस तस्बीह की तादाद पूरी कर लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या हन्नानु या मन्नानु या हल्लल मुश्किलात, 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 या हन्नानु या मन्नानु या हल्लल मुश्किलात,
يا حنان يا منان يا حل المشكلات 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 يا حنان يا منان يا حل المشكلات
المشكلات يا حنان يا منان يا حل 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 المشكلات
يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات يا حنان يا منان يا حل المشكلات
المشكلات يا حنان يا منان يا حل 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 المشكلات